يابا موتوني. هسه ذول ابنك لو ابني؟ ذول زبان يابا. السلام عليكم. ابنك لو ابني؟ ها حبيبي. انا عندي ثلاث جهال. ايه. اريد اخذ على ذوقك، على ذوق ابوهم. ايه. غير ابني، كان غير ابني. كان غير هم ابنه هو، والله خبلوني. هي هم امهم. هي يمهم. وهو هم ابوهم. هاي زوجتي بس شوي مو بعقلها يعني. ما يخالف ما يخالف، تحمله، بس ترى انتم ايش قلت؟ تشاركون ايش هذا. قلت؟ اريد اخذ على ذوق. يابا ترى المول. لا لا لا، انا عجبني هذا. يابا كل من ياخذ له أنا واحد. عجبني للبنية. عمه هذا يخبل. هذا ثلاث قطع هذا. وهذا عمه هم يخبل، والله حلو. قطعتين شوفي. هذا يخبل. نحل شنو؟ الموضوع، نحل الموضوع. ايه. اخذ الاثنين. اي عافيه. انا هم اريد البس. ايش تلبس؟ انت تلبس لو جهالي يلبسون جهالي. يابا ترى هذا ولادي، ولادي انا جايب. والله ما ولادي. تعرفوا الاب من الام. يابا شنو السالفة؟ والله خبصونا خبص. انا عجبني هذا وعجبني هذا، لا هذا عم اختار لونين. اثنيناتهم؟ إيه. انا هم ناخذ واحد. شنو يابا والله؟ يابا شنو السالفة؟ ترى والله ايش بيك؟ بعدين اقول لك. يلا. ايوه انا اختاريت هذا، هذا ابو الجنطريه. يلا يلا اخوي اعطيني انا. يلا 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 حبيبي، خادم خادم خادم. رحمة على هذا واحد. هذا خادم. هذا هذا هذا. خادم. يلا خادم. يلا. بس خلينا نختار بعد، خلينا نختار. خادم لما تسوي لما اقول لك شنو هاي؟ ما ادري. ما قلت له بوقي؟ يلا. يلا يلا. هذا اخر واحد والله. يلا بس فضونه. هاي. والله خلينا نشوف هذا المن هذا. يا بلشنا مع هذا الرجال. لابني. ها. لا ابني. غير ابنها هو، غير هم ابنها؟ اي ماكو فرق، هم جهالنا هم. كان صار كم ساعة تتعاركون علي من غير جهالكم هم.